انا اللاعب اللي لعب كوره بفكر فيلسوف، انا اللاعب اللي بلعب كوره بعقليه دكتور، قائد في الملعب مثقف بره الملعب، بمشي وسط اللعيبه وانا شايف الصوره من فوق، ومش بوزع كور، انا بوزع فكر. انا مش لاعب عادي، انا سقراط. وكده يا صديقي انت عرفت احنا هنتكلم عن مين النهارده، فلايك وفولو حلوين منك كده وتعالى نحكي. هو فعلا سقراط، بس مش سقراط اليوناني اللي احنا خدناه في الفلسفه كده في الثانويه، لا ده سقراط البرازيلي اللي قاد ثوره بالكوره وغير بلد كامله. نرجع بقى للبدايه خالص، سنه 54 في مدينه اسمها بيلم في شمال البرازيل اتولد سقراط. ابن الأسرة متواضعة، أبوه كان بيحب الفلسفة جدا وكان دايما يقرأ عن سقراط اليوناني، ومن هنا جت فكرة الاسم. الغريب في الموضوع بقى إن الأب كان فقير وما عندهوش كتب كتير، بس علم ولاده يقدروا التعليم صح. وسقراط طلع مختلف من وهو عيل صغير، بيحب يقرا ويحلل، وكمان عنده اسلوب في النقاش يخليك تفكر مرتين قبل ما ترد عليه. وواحد تفكيره عالي زي سقراط لك ان تتخيل انه كان في مجال الطب والكوره مع بعض. ازاي يعني؟ والله زي ما سمعت كده. واغلب اللعيبه لو انت عارف بتركز في الكوره بس، لكن سقراط كان ماشي في طريقين عكس بعض تماما. في النهار يروح التمرين بتاعه عادي، وبالليل يذاكر تشريح عادي جدا. ايوه يا صديقي العزيز، كان بيذاكر طب في جامعه ساو باولو في البرازيل، وفي نفس الوقت بيلعب مع فريق بوتافوجو المحلي. تخيل بقى واحد بيتخرج كطبيب وبيوقع عقد احترافي كلاعب كوره. ما بين سماعه الدكتور والكوره سقراط اختار يعيش الاتنين، وفعلا بقى دكتور واخد شهادة الطب سنة 77. بس لا ما اشتغلش طبيب بجد في مستشفى يعني، قال لك انا هعالج الناس فكريا مش بس بالادوية. سقراط يا سيدي اللاعب المختلف كليا. سقراط يا سيدي لو هوصفه لك كده كان طويل شوية 192 سنتي، رفيع كده وراسه فيها كاركتر مميز، دقنه شكلها دقن فنان مش شكل لاعب كرة اصلا، بس في الملعب لا ده فنان حقيقي يعني. كان بيلعب في نص الملعب بوكس تو بوكس، بيعرف يستلم ويوزع ويشوط ويهاجم ويدافع. واشهر حركاته هي حركة كانت الباص بالكعب، مش عشان يستعرض، لا عشان يكسر بيها التمركز، يفاجئ بيها الخصم، يخلق منها زاوية تمرير لزميله. مش بقول لك فنان؟ وكان يا سيدي بيعشق اللعب الجماعي، ما كانش اناني، كان دايما بيقول اللعب الحلو هو اللي بيشرك الكل، مش اللي يخلي واحد يتلمع. طيب انت قلت لي في الاول بقى يا سيدي ان في ثوره والحاجات دي، هقول لك يا سيدي الثوره دي مع نادي كورينثيانز، النادي اللي بقى ثوره. سنه 78 سقراط راح نادي كورينثيانز في ساو باولو، بس اللي حصل هناك ما كانش مجرد لعب كوره. البرازيل وقتها كانت تحت حكم ديكتاتوري عسكري، مفيش حريه، مفيش ديمقراطيه، مفيش حريه راي. وسقراط شاف ان الكوره ممكن تكون السلاح المثالي. قال لزمايله هو ليه المدرب والاداره بياخدوا كل القرارات؟ طب واحنا؟ ومن هنا بقى بدات ديمقراطيه كورينثيان. وما وقفتش عند هنا، لا كانوا بيكتبوا كمان على التيشيرتات نعم للديمقراطيه، صوتوا في الانتخابات وبينزلوا بيها الماتشات كمان. واحد هيسالني سؤال، طب الاداره فين؟ اقول لك بقى يا سيدي الاداره كانت سايبه ايديها خالص، لان الجمهور كان بيحب سقراط جدا وصوتهم بقى مسموع، وكمان بقى في وعي سياسي داخل ملاعب الكوره، وسقراط كان الوجه الاعلامي للحركه. ننقل على محطه تانية وهي سقراط في المنتخب وكاس عالم 82. لما جه كاس عالم 82 سقراط كان كابتن البرازيل، والجيل ده كان جيل مرعب يعني، معاهم زيكو، فالكاو، ايدير، بص عتاوله. منتخب هجومه خرافي، بيقدم كره ممتعه تيكي تاكا قبل اختراع تيكي تاكا اصلا، والبرازيل كانت ماشيه زي القطر. لكن جه ماتش ايطاليا عكنن عليهم. باولو روسي المهاجم الايطالي اللي سجل هاتريك وخرج البرازيل من كاس العالم بخساره 3-2. سقراط بقى بعد الماتش قال احنا لعبنا احسن كوره وخسرنا، بس لو رجع بيا الزمن هعمل نفس اللي عملته. والناس لحد النهارده بتقول منتخب 82 افضل فريق ما خدش الكاس. واعتزل يا سيدي سقراط. بعد ما اعتزل سقراط يا سيدي ما راحش يقعد في بيتهم بقى ويعيش على الذكريات، بالعكس سقراط كتب مقالات ودخل برامج، وكان بيدي كمان محاضرات في جامعات.
الجامعات، وكان بيتكلم دايما عن الحريه والتعليم والفقر والديمقراطيه. بس كده؟ اقول لك لا، وكمان كان بينتقد السياسيين اللي بيضحكوا على الشعوب، وما كانش بيبيع كده كلامه خلاص، لا، وما كانش كمان بيدخل اي حزب، وكان دايما مستقل. بس في واحد كده هيسالني طب هي الدنيا كده ماشيه حلوه قوي كده يعني؟ اقول لك لا يا سيدي، مفيش حاجه بتمشي حلو للاخر، وبرضه مفيش حاجه صح بتكمل للاخر. هتقول لي ليه؟ اقول لك يا سيدي لان سقراط كان عنده جانب مظلم في حياته. سقراط كان بيشرب كحوليات بشكل كبير، وهو قالها بنفسه، قال لك انا دمرت كبدي بايدي زي ما بنيت مجدي بكوره رجلي. وفي سنه 2011 يا سيدي دخل المستشفى بسبب مشاكل في الكبد، وحالته ساءت بسرعه، وفي ديسمبر سقراط مات سقراط، وساب وراه اكتر من مجرد شويه اهداف وبطولات. هتقول لي ساب ايه؟ هقول لك يا سيدي ساب فكره ان الكوره مش بس لعبه، وفكره كمان ان اللاعب مش لازم يكون جاهل، وان العقل لما بيدخل الملعب بيغير اللعبه كلها. وناس كتير بعدها اتأثرت بيه، حتى اخوه الصغير ري بقى نجم كبير ولعب كمان لباريس سان جيرمان. سقراط ما كانش اسطوره عشان عدد الالقاب، كان اسطوره عشان بصمته، عشان مواقفه، عشان الجراءه اللي خلت الكوره تبقى سلاح مش لعبه. فلو قابلك حد بيقول لك اللعيب المفروض يركز في الكوره بس، احكي له عن سقراط اللي لعب كوره ودرس طب وقاد ثوره فكريه، وكل ده وهو لابس شورت وتيشيرت. خلصت حكايه النهارده يا صديقي العزيز عن الاسطوره البرازيليه سقراط. فبس بقى لو عندك اي افكار بستناك تقولها لي تحت في الكومنتات. فبس كده بقى، ما تنساش اللايك والفولو عشان يوصلك كل جديد. كان معاكم احمد خالد، نشوفكم الفيديوهات الجايه، سلام.